هالو! بجد راس سدر من أكتر الأماكن اللي underrated اللي في مصر، عشان هي بالضبط 3 ساعات من القاهرة وكمان بحرها خطير. تعالوا أوريكم مكان اسمه مطارمة، حلو جدًا وفيه أحلى bungalows على البحر على طول. تعالوا أوريكم شكل الbungalows من جوه. ده سرير، بجد السرير كبير جدًا ياخد literally 2 مرتاح جدًا. فيه 2 cabinets، فيه TV، وهنا في storage space، في هنا a huge mirror، هنا برضو في دولاب كبير ممكن تحطوا فيه حاجاتكم، في space كبير قوي لو انتوا قاعدين فترة طويلة شوية. وكمان اكتر حاجة حلوة لو انتوا قاعدين فترة طويلة هو ان عندكم ميني كيتشن، حاطين لكم فيه الكتل، حاطين لكم فيه نسكافيه وحاجات لذيذة، في فريدج كمان كبيرة وفيها مية، وكمان في حمام كبير قوي ولذيذ، السبيس بتاعه حلو جدا. احلى حاجه واكتر حاجه عجبتني واللي بجد هتخليكوا تيجوا انتوا واربعه كمان سواء انتوا صحابكم او اهاليكم، هو اللي عندهم السكند هيوج باد. تعالوا اوريكم. بصوا يا جماعه ليترلي السرير كبير جدا وفيو بتاعه لذيذ، انا برضو شايفه منه البحر وبجد حلو قوي، لازم تيجوا المكان ده وتجربوا. تعالوا اوريكم بقى بقيه الريزورت. المكان موجود في خليج مطارمة، وده معروف ان هو احلى بحر في راس سدر. البيتش بتاعهم لذيذ جدا وكبير، واكتر حاجة عجبتني ان هم حاطين سيفتي بوكسز عشان نحط حاجتنا فيها واحنا نازلين البحر. الشاطئ بتاعهم للأسف مش رملي، بس لو نزلتوا شوية جوه البحر مش هتحسوا خالص بالصخر. المكان كمان فيه 2 بولز كبار جدا وبيبصوا على البحر على طول، واحد للعائلات والأطفال والتاني للأدلتس. الإقامة بتيجي هاف بورد، فطار وعشاء، وبصراحة العشاء بتاعهم كان فيه فرايتي كتير قوي، بس مش كل الأكل كان حلو، يعني كان فيه حاجات حلوة وحاجات كانت بالنسبة لي مش أحلى حاجة، بس هو مناسب بالنسبة لأن هو يعتبر فندق 3 ستارز. بس الفطار كان بالنسبة لي أحلى بكتير من العشاء، بالذات إن هم كانوا حاطين كوفي ماشين، ودي حاجة قليل جدا ما بلاقيها في اوتيل 3 ستارز. بتمشى لقيت عندهم يونتس تانية كتيرة فيها ستوديوز وشاليهات، فقلت ابص عليها اشوف شكلها عامل ازاي. تعالي اخدكوا تور. ولو انتوا عددكوا اكتر من 4 هيكون الشاليه مناسب جدا ليكوا، لان هو فيه 2 رومز ومساحته لذيذة جدا. وفي كمان عندهم ستوديوز لو انتوا عايزين مطبخ اكبر او حابين ما تقعدوش في البانجلوز. مكان كمان فيه انيميشن تيم وانشطه مائيه كتير، تسالوهم في الريسبشن وانتوا داخلين ايه الانترتينمنت بتاع اليوم. استنوني في المغامره اللي جايه عشان اقول لكم احلى الاماكن اللي ممكن تزوروها في مصر وكمان برا مصر.